باع لمو الذهب تقريبا شي 34 مليون. وباللي التمرجين ما عندوش الحل. وحدين ستوريات كنعتبرهم انايا fake traders، كتلعب دور كبير، هي اللي كتادي لك للخساره. السلام عليكم الدراري والدريات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذه اللي غادي ندوي لكم فيها على واحد المشكل اللي بزاف ديال المتداولين اللي يلاه بادين المجال كيعانيو منه. اجي نحطكم هنايا باش نقدر ندوي في راحتي. by the way، حنا شادين الطريق في l'autoroute، وقلت علاش لا ما نصورش لكم هاد la vidéo هادي نظرا للطلب كبير على les vidéos اللي كنلوح دابا، والحمد لله لقاو اقبال عند الناس اللي كيستافدوا منهم، والله يسر لينا نكملوا في هذا المجال. ما عليك الا تخلي لي like و subscribe وكمل معايا. التمرجين بزاف ديال الدراري كيعانيو منه في البدايات، وواخا تكون عندك expérience ديال عامين 3 سنين كتلقى ديك la personne مازال كيتمرجن. علاش؟ حيت الدراري خصكم تعرفوا باللي التمرجين ما عندوش الحل، vraiment ما عندهمش الحل، حيت كيجيو كيخرجوا شي وحدين ستوريات كنعتبرهم انايا fake traders، كيقول لك على انه التمرجين عندي لك واحد الفيديو، عندي لك واحد ال cours غادي يهنيك من التمرجين. التمرجين الدراري مرتبط معاياش؟ مرتبط مع جوج الحاجات، والحاجة الثانية هي الاهم. الحاجة الاولى اللي هي l'analyse ديالك، la méthode اللي كتخدم بها، ال système اللي كتخدم به، الاستراتيجي اللي كتخدم بها، كتلعب دور كبير، هي اللي كتادي لك للخساره. وملي كتادي لك هذيك الخسارة كينوض العنصر الثاني ديالنا اللي هو النفسيه. كاين فيكم الدراري اللي ما كيرضاش يخسر، كاين فيكم اللي الوضعية المادية ديالو ما كتسمحش ليه على انه يخسر، كاين فيكم اللي كيتسلف فلوس، كيبيع الذهوبات. راه كاين سمعت شي قصص مؤخرا ديال واحد باع لمو الذهب تقريبا شي 34 مليون ديال الذهب غير باش يديبوزيها باش يشري الذهب، حيت بان ليه الذهب كاين opportunité في ال marché ديال l'XAUUSD على انه غادي يدير واحد الطلعة اللي كبيره، ودخل high risk، وفي الاخر حرق ديك الفلوس. تخيل معايا رزمو في الذهب ديالها والفلوس اللي باعهم مشاو ليه في رمشه عين. يعني الدراري راه المجال الا ما مشيتيش معاه بالعقل وبنفسيه منضبطة فراه صعيب على انك توفق فيه وتمشي. كاين المتداول اللي ربي كيسر ليه، كتلقى تبارك الله كتدخل المجال مشى مزيان، ال personnalité ديالو كتساعده على انه يمشي مزيان في المجال. وكاين متداول اللي داخل المجال على اساس الدولار، على اساس الفلوس، على اساس الغنى، على اساس غيحقق الاهداف ديالو. ولكن الدراري خص تكون عندك في المجال ديالك في trading en général، الا ما كنتيش غادي بنظرية المزرعة فراه صعيب على انك توفق. شنو هي نظرية المزرعه؟ بحال العقلية ديال الفلاح. الفلاح الدراري ماشي غير كيجي وكيبيع لك البطاطا وكتجي وكتنوض ليه الخرشف وكيمشي كيبيعها، راه ما يمكنش. donc كيدوز من واحد les étapes، كيمشي كيقلب الارض وكيبدا يسقي وينقي وعاد يزرع ويقلب الارض ويدير بزاف د المجهود، بزاف د les efforts، بزاف د الايام كيدوزو عليه، وينقيها من السوسه ويدير les produits الحشرات اللي كيخرجوا ليه على الخضرة ديالو، وكيصبر وكيدعي الله يجي الشتا باش ما يتعذبش في السقي وما يخرجش منه المال كثير. كيطلب الله وكيطلب الاستغاثه، عاد ربي كيجيب تيسير وكياخذ واحد الثمرات اللي كيقدر يبيعهم وياخذ منهم شوية الفلوس. نفس الحاجة عندنا في ال trading. ال trading الا ما كنتيش غادي بعقلية المزرعه، بحال كتحصد واحد الحاجة وكتمشي معاها شوية بشوية غادي وكتكبر، وكل ما كبرات كل ما كتربح مزيان. هنا في غننتقلوا لل capital كيفاش كت augmenter شوية بشويه، غادي غندوزو ليها واحد فيديو بوحدو. اما من ناحية ديال التمرجين فراه الدراري رسالة للناس اللي كيتمرجنوا: تمرجنتي اخويا راه تما فين كتعرف الاخطاء ديالك على حقها وطريقها. راه متاكد باللي انك انت ولا انت نهار تمرجنتي عاد فقتي من القلبه. راه بزاف ديال الدراري كتلقاهم ناعسين غير في الليل الفراش ديالهم كيمرجن 100 دولار. اش كيدير في البلاصه؟ كيمشي كيدخل Binance كيشري solde P2P وكيبغي ديك الساعة يتريدي باش يرد 100 دولار، كتولي مشات ليه حتى هي ونفسها كتعاود. كيولي عاوتاني داخل P2P Binance كيشري solde وعاوتاني كيشري وكيديبوزي باش على انه يجيب ديك 200 دولار اللي مشات، وكيولي مشات ليه. امتى كيفيق؟ حتى كيلقى في ال solde عنده zéro، عاد كيفيق كيقول لك اواه واش انا كنت كندير هادشي كامل؟ واش لهاد الدرجة تحكمت فيا النفسيه؟ راه شنو هو العامل الاساسي ديال التمرجين؟ راه هو النفسية الدراري. الا ما كنتيش ضابط النفسية ديالك وضابط الشغل ديالك فراه ما عمرك غادي تهرب، ما عمرك غادي تطيح في التمرجين، غتبعد منه بواحد الشكل اللي كبير. نقص شوية. يلاه حيدت. ونقص شويه، من حيد كثيرة راه 160 وعندك l'autoroute ديال 120. المهم مقتطف الدراري راه باغي يقشلنا هذا. المهم الدراري بالنسبة للتمرجين هو الوسيلة اللي كنراجعوا بها الاوراق ديالنا. انا personnellement راه يلاه مؤخرا تمرجنت في عشية وحده، الا جيت نقول لكم الثمن المهم نقولوا مشات لي الدراري في عشية 2400 دولار. المهم 2300 وشي حاجه، واصله ل 2400 دولار. مشات لي في عشية وحده بسبب النفسيه، حيت انا بعض المرات فيا واحد سعد من الداخل في النفسية ديالي ما كيرضاش يخسر، ما كيرضاش. كتمشي ليا 500، كيخصني ديك الساعة ندخل Exness، كنكون déjà انا حاط في ال investment wallet، حاط واحد ال montant ديالي، حيت الدراري ال profit ديالنا كن withdraw يو منه، وداك ال withdraw اللي كديرو ماشي automatiquement كتصيفطو ال CH ولا كتمشي تبيعو solde ولا لا. داك ال profit كتخرج منه اللي غادي ت withdraw يه كاش، تخدم به وتصير به وتصرف به، ومنه كتخرج واحد ال montant اللي كتخليه secours، كت sécuriser. علاش؟ علا وعسى تمرجنتي، علا وعسى بانت لك شي trade swing، déposer ال capital ديالك تزيد تكبرو باش ديك ال trade زوينه، مفهوم؟ donc الدراري بزاف ديال الناس كتلقاهم كيردوا 100 دولار، 200 دولار، كيمشي يسحب ديك 100 دولار اللي ربح، كيقول لك صافي مشي نعيش. لا، سحب ديك 100، خلي 50 sécurisé و50 عيش بها من تاع راسك، وفي نفس الوقت ما تحرمش راسك. شحال من واحد كيرد 100، 200 دولار ل 1000 دولار ل 2000 دولار، وشنو كيطرى ليه؟ في بلاصة ما يموعش راسو شي شويه، يخرج واحد 100 دولار، 200 دولار. حنا راه كنطقوها هكا 200 دولار، 100 دولار، mais هي راه 1000 درهم، هي راه 2000 درهم، راه montant، راه تبارك الله. ها هو راه قلت لكم هذا باغي يقتلنا، هذا مشكل. المهم الدراري، انا هاد la vidéo صورتها لكم في الطريق، راه التمرجين لا هروب منه. راه التمرجين هو اللي كيعاونك باش تضبط النفسيه، هو اللي كيعاونك باش تراجع اوراقك، هو اللي كيعاونك باش تمشي مزيان. راه هو دوز على اليمين، دوز على اليمين. قلت لك هذاك الكاميو واش خاصك ليه permis هو ديالو. المهم الدراري، الله يسر لكم اموركم، وسمحوا لي على la vidéo الصغيرة اللي درتها على قبلكم التمرجين. ان شاء الله الا بغيتو نعاود ندير لكم فيديو بحال هذه اللي نقدر نشرح فيها التمرجين مزيان، لا يكون مفهوم بشكل كبير، حيت انا قلت نخطف لكم هذه الخطيفه هذه في الطريق باش تقدروا تستافدوا منها، والله يسر لكم كاملين. ولكن انا هذه النقطه، هذا الفيديو درته خصيصا باش نقول لك التمرجين فيك، ما حدك مازال خصك تامن بالخساره قبل ما تامن بالربح. امن على انك تخسر باش تتعلم، حيت الخسارة هي اللي كتعلمنا، الربح ما عمره كان كيعلمنا شي حاجه. هاد القاعدة ديما ديرها ديما في راسك ما حدك خديتي شي خطوة لهذا المجال. ونصيحتي ليك، une fois تدخل شي مجال ما تخرج منه تكون درتي كاع اللي عليك. دير اللي عليك، ماشي غير تدخل اول خسارة تقول المجال لا راه ما مزيانش، المجال لا راه كذوب، راه هادي. donc حتى الاخر سير. train ملي كي démarrer ما كيوقف حتى ال terminus. حتى انت فاش démarrer شي business ولا شي حاجة ما توقف حتى ال terminus. والله يوفقك. كان معاك سعد بالخير من الفاميليا ديال Zero Flex Trader. الله يوفقكم كاملين وكنتمنى لكم التوفيق. تبارك الله عليكم.